الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. حياكم الله أيها الأحبة الكرام، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. حياكم الله في بيت من بيوت الله تبارك وتعالى. نعيش مع قصة من قصص القرآن الكريم ومن قصص الأنبياء عليهم على نبينا الصلاة والتسليم. أما بعد، عشان الأيام المباركة اللي احنا فيها ديت، العشر الأول من ذي الحجة، أيام مباركة عند الله تبارك وتعالى، ودايما بتذكرنا بقصة أبو الأنبياء سيدنا إبراهيم عليه السلام خليل الرحمن. فهنعيش كده في الأيام المباركة ديت كل يوم 10 دقائق مع قصة سيدنا إبراهيم. هي قصة طويلة فقسمناها كده في صورة فقرات كده إن شاء الله، حتى مع اليوم العاشر تكون آخر فقرة معانا في القصة إن شاء الله عز وجل. وطبعا قصص القرآن وقصص الأنبياء احنا عارفين لما لها من فضل، ويكفينا أن الله تبارك وتعالى قال في كتابه الكريم: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. مش قصص عشان نتسلى بيها أو بنحكي حكايات ولا حواديت ولا الكلام، وهذه القصص هي الأولى بالتدارس والتعايش. ودعنا بقى من القصص اللي كانوا بيربونا عليها زمان، قصة أمنا الغولة، قصة أبو سبع رجول، الحاجات المرعبة ديت والكلام ده. يا ريتنا كنا تربينا على قصص الأنبياء، كانت هتفرق معانا كتير جدا وكانت هتغير فينا كتير. ودي وصية لنا جميعا إننا نهتم بقصص الأنبياء. دعنا كذلك من المسلسلات والأفلام القصص المخترعة، القصص اللي هي المخترعة وربما تكون أشياء خيالية، لكن هذه قصص حق حصلت بالفعل وحكاها الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم. وخلي بالك بقى، جميع الأنبياء الله عز وجل لم يذكر جميع الأنبياء في القرآن الكريم. منهم من قص الله تبارك وتعالى علينا قصصهم، ومنهم من لم يقصص علينا قصصهم تبارك وتعالى. في أنبياء ربنا حكى لنا القصة بتاعتهم، وفي أنبياء الله عز وجل لم يذكرهم حتى في القرآن، والله تبارك وتعالى له الحكمة في ذلك. هناك أنبياء لم يشير القرآن الكريم إليهم إلا بمجرد مثلا اسم النبي بس تلاقيه ذكر، إنما قصته إيه وميلاده إيه وقومه عملوا إيه تلاقي مفيش تفاصيل. وفي أنبياء ربنا بسط في التفاصيل بتاعتهم، زي مثلا نلاقي سيدنا موسى أكتر نبي، يعني فوق 180 موضع في القرآن الكريم ذكر في سيدنا موسى عليه السلام. برضه كذلك سيدنا مين؟ سيدنا يوسف ربنا أفرد له قصة كاملة في القرآن الكريم، وهكذا. معانا اليوم قصة سيدنا إبراهيم، هنعيش مع هذه القصة المباركة. كان أهل بابل ديت مدينة، مكان موجود فين؟ في العراق. كان أهل بابل ينعمون برغد العيش ويتفيئون في ظلال النعمة، يعني ربنا أنعم عليهم بجميع النعم، لكن عملوا إيه؟ في ظل ما هذه النعم العظيمة التي أنعم الله تبارك وتعالى بها عليهم، كانوا يتخبطون في دياجير الظلام ويترددون في مهاوي الضلالة. يعني كانوا عايشين في ضلال كبير جدا. هل نعم ربنا تبارك وتعالى تستوجب مننا الشكر واننا نفرده بالعبادة، ولا اننا نبعد عنه سبحانه وتعالى؟ هم للأسف عملوا كده، صار ان هم ينحتوا أصنام بأيديهم ويصنعوها على أعينهم، ثم يجعلوها أربابا وينصبونها آلهة من دون الله عز وجل، وعكفوا على عبادتها من دون الله عز وجل الذي خلقهم وأسبغ عليهم نعمه ظاهرة وباطنة. في اللحظة دي كان عندهم الملك بتاعهم، الملك ده كان اسمه ايه؟ نمرود ابن كنعان. له قصة معانا هتأتي معانا بعد كده إن شاء الله مع سيدنا إبراهيم. الملك بتاعهم كان ملك طاغية ظالم، كان هو الملك ده زي رئيس البلد، حاكم البلد، واخد بالك؟ كان هو اللي كان حاكمهم في الوقت ده، اسمه نمرود ابن كنعان. فكان حاكما يعني ايه؟ بأمره، مستبدا برأيه. ولما رأى ما يتقلب فيه من نعيم وما يتمتع فيه من سطوة الملك وما يحيط به من قوة السلطان، كل ده قوة السلطان والنعيم اللي هو فيه، للأسف ده كله خلاه ان هو وصل لدرجة ظن بقى ان هو الايه؟ الآمر من دون الله عز وجل. لا كمان ايه؟ عارفين بعد كده هجيلنا قصته لما قال لسيدنا إبراهيم ايه؟ قال أنا أحيي وأميت. انت ربك بيحيي ويميت، انا كمان بعمل الموضوع ده برضه. هتجيلنا القصة بتاعته بعد كده بالايه؟ بالتفصيل. فللأسف دعا الناس إلى عبادته، يعني
كتر الطغيان اللي هو فيه طغيان المادة وطغيان النعيم والكلام ده خليه يدعو الناس لعبادته. ظن بقى هو خلاص هو الامر النهي او الكلام ده يبقى الناس تعبده كمان. لذلك احنا عندنا آية في القرآن كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. دي مشكلة كبيرة. واحد ربنا ينعم عليه بالنعم، يرزقه المال، يرزقه النعيم، يرزقه الأولاد، يرزقه كل ده، بيظن بقى خلاص يعني إيه إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. تلاقيه بقى يفضل يتمادى في الطغيان وحياة الرفاهية، ما تلاقوش في المسجد معاه. خلاص بقت حياته كلها عبارة عن إيه؟ سهر في المكان الفلاني ومش عارف رايح المكان الفلاني ومش عارف ايه في المكان الفلاني. حياته كلها بقت ايه؟ عبارة عن نعيم وطغيان المادة والكلام. احنا بنعمل اسقاط للواقع على الحياة اللي احنا فيه. لما تيجي دلوقتي تدور في المساجد وتشوف مين اللي بيحافظ على الصلاة في المسجد، هل في حد من الأثرياء يا جماعة؟ بكل صدق كده بنشوفه معانا في المسجد؟ حد من الأثرياء؟ انت من الأثرياء؟ مفيش حد من الأثرياء. انت أثرياء يعني معاك قد ايه؟ يعني معاك بطة ولا فزة؟ لا، انا اقصد الأثرياء الناس اللي عندها املاك هنا وهناك والكلام ده، حياتهم كلها بقت في بعد تام عن ربنا سبحانه وتعالى. فدي طغيان المادة لما يعني بترتكز على النفوس الايه البشريه. فهذا الرجل يعني دعا الناس الى عبادته وطلب منهم ان هم يعظموه من دون الله عز وجل، وقد وجد الجهل فاشيا والعقائد فاسده. كل ده اللي خلاه يقدر ان هو يطلب منهم طلب زي كده. وللاسف عبدوا الحجاره الصماء، عبدوا التماثيل الجوفاء التي لا تسمع ولا تبصر ولا تملك لهم نفعا ولا ضرا. في البيئة الفاسدة دي كلها يا جماعة، دي كلها مقدمة في ظل البيئة الفاسدة دي اللي أحاط بها الدمار والشرك من كل جانب والطغيان والظلم، كل ده ولد سيدنا إبراهيم عليه السلام خليل الرحمن. قال ابن كثير كل من كان على وجه الأرض كانوا كفارا سوى إبراهيم الخليل، ومن كمان معاه وامرأته وابن أخيه لوط عليهم السلام. تخيل في اللحظة دي كان من على الإسلام أو على التوحيد الخالص في الوقت ده سيدنا إبراهيم وامرأته وابن أخوه سيدنا لوط عليه السلام. كان أبوه آزر من ألد أعدائه، وكذلك كان أقرباؤه وأشقاؤه وأترابه، وهذا يعني أنه كان غريبا بين أهله وزويه. لا، أنت ممكن دلوقتي تشوف أن أبوه آزر هو اللي كان بيصنع الأصنام بإيده والكلام ده، ويجعل الله تبارك وتعالى من ظهر أبيه هذا النبي ويكون خليل الرحمن سبحانه وتعالى. يعني سبحان الله، أنت ممكن بتقواك وطاعتك الله عز وجل وتلاقي ابنك عمال يشرد منك، مرة يصلي ومرة ما يصليش، مرة يحفظ قرآن مرة ما يحفظش، تعبك. طب تخيل بقى عشان تعرف ان الهداية بيد الله عز وجل. احنا بنسلك الأسباب لكن ما ننساش المسبب سبحانه وتعالى. القلوب بين إصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء. ليك بتتعب كتير جدا يا عيني مع ابنك أو مع أولادك عشان هم يحافظوا على الصلاة ويلتزموا والكلام ده كله، ومع ذلك تلاقيهم ما بيمشوش على على الصراط المستقيم مرة ومرة وكده. طب شوف بقى أبو سيدنا إبراهيم مشرك وكافر بالله، وهو كمان رأس الفساد اللي بيصنع لهم الأصنام، وكل ده ويخرج من ظهر هذا الرجل من؟ سيدنا إبراهيم عليه السلام. وعلى النقيض الآخر تلاقي سيدنا نوح نبي، واخد بالك؟ تخيل سيدنا إبراهيم ده تعب مع زوجته ومع أولاده قد إيه. شوف ربنا لما يقول لنا قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. بالليل وبالنهار العلماء المفسرين بيقولوا إيه؟ كان في النهار بيدعو قومه إلى عبادة الله عز وجل، وكان في الليل يدعو أهله ويدعو أسرته إلى عبادة الله عز وجل. ومع ذلك ابنه يحيد عن الطريق، ينادى على ابنه وهو يركب السفينة كده يا بني اركب معنا ولا تكن بيقول له اركب معانا، لكن ابنه طبعا استخدم عقله قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. هو ظن كده ان الجبل العالي ده هو هيطلع عليه خلاص المية مش هتطوله كده مش هيغرق،
قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. فأنا بقول لك اهو سيدنا نوح ابنه ما سمعش الكلام، حاد عن الطريق وكان من المغرقين وكان من الكافرين. لو كمان ربنا عتب على سيدنا نوح عليه السلام عشان ما يطلبش حاجة لابنه، خلاص هو من الكافرين ما تطلبلوش حاجة، خلاص لا مغفرة ولا الكلام. وعلى النقيض الآخر سيدنا إبراهيم أبوه إيه؟ أبوه كافر. يعني سبحان الله البيئة اللي هو فيها كلها مش مساعدة خالص إن يكون في شخص هيكون صالح في المكان ده، فضلا عن أن يكون نبي ويكون كمان إيه خليل الرحمن، لكنها إرادة الله عز وجل. فديت فكرة نقية وعزيمة قوية. لما شب إبراهيم عليه السلام تزوج من امرأة اسمها إيه؟ اسمها سارة، وكانت عقيما لا تلد. كانت عقيما إيه؟ لا تلد. وقد عرف إبراهيم عليه السلام منذ نعومة أظفاره بصائب رأيه وثاقب فكره أن الله واحد أحد سبحانه وتعالى. ربنا فطره على كده. ربنا ما ده برضه بيذكرنا بسيدنا النبي عليه الصلاة والسلام سيدنا محمد صلى الله عليه لما كان برضه في الجاهلية وفي ظل الأصنام والكعبة حوالينا أصنام بعدد أيام السنة والكلام ده كله، ويذهب كده عليه الصلاة والسلام لوحده ويروح الغار ويتعبد لله عز وجل، وتعينوا على كده أمنا خديجة رضي الله عنها وارضاها. ده برضه يعني ممكن في شيء من الشبه برضه في ظل هذه البيئة. فسيدنا إبراهيم منذ نعومة أظفاره، منذ أن شب، منذ أن وعي على هذه الدنيا، كأنه علم وألهمه الله تبارك وتعالى أنه لا معبود بحق إلا الله سبحانه وتعالى، ليس له شريك في الملك. وألقى الله تبارك وتعالى في قلبه كره الأصنام التي كان يعبدها قومه لأنها لا تجلب لهم نفعا ولا تدفع عنهم ضرر. ونحن لا نعلم متى ابتعثه الله تبارك وتعالى بالرسالة، وكم يعني كان إمتى وكم كان سنة والكلام، يعني لم يرد في القرآن ولا السنة كان عنده يعني سنه قد إيه لما ربنا أوحى إليه أو ربنا أوحى إليه بالرسالة والكلام ده أو كل بالرسالة. هذا لم يرد في القرآن ولم يرد في السنة، لكن الله تبارك وتعالى بيذكر أو يعني تأتي نقاط معينة من حياة الأنبياء الله سبحانه وتعالى بيركز عليها في القرآن الكريم. فألقى الله تبارك وتعالى في قلب سيدنا إبراهيم كره الأصنام اللي كان يعني قومه بيعبدوها من دون الله عز وجل، ووردت إشارة عامة في القرآن الكريم على هذا. ولكن حسبنا أن نعلم من سيرة إبراهيم عليه السلام أن الله ابتعثه بالرسالة وهو في بلد اسمها إيه؟ بابل. اسمها إيه يا شيخ؟ بابل. تمام؟ فقام بالواجب الذي أمره الله تبارك وتعالى به خير القيام، وصبر على الأذى والابتلاء، وقابل التهديد والوعيد بعزيمة أشد رسوخا من الجبال. وعندما تأكد من إعراض قومه عن دعوته هاجر في أرض الله تبارك وتعالى الواسعة، يعني يبذر بذور الإيمان في كل أرض تطأها قدما، فاستحق بصبره ودأبه أن يكون أبا الأنبياء وإماما للأتقياء وقدوة للموحدين الأمناء. هو ده سيدنا إبراهيم عليه السلام، وكان من سلالة سيدنا إبراهيم عليه السلام، يعني كما سنعلم بعد ذلك وسيأتينا كان من سلالته ومن يعني إيه سيدنا محمد يعني عليه الصلاة والسلام، زي ما هنشوف بعد كده إن شاء الله. عشان ما اطولش على حضراتكم زي ما اتفقنا انها فقرات كده قصيره، بكره بقى ان شاء الله هنتكلم عن مولده عليه السلام ودعوته لابيه ان شاء الله تبارك وتعالى. اللهم اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم اهد أولادنا وأولاد المسلمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما يا رب العالمين. وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خيرا حسن استماعكم، ونلتقي بكم في الغد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.